السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم اخواني الكرام؟ ان شاء الله تكونوا بخير وسلامة. اخواني، متابعة لسلسلة كيف تأخذ بيانات المحركات. طبعا اليوم بدنا ناخذ بيانات محرك كومبرسور هواء. طبعا واحد فاز، هذا هو الكمبرسور. طبعا انا فكيته والان موجود وراح ناخذ بياناته انا وياكم، وفي اخر فيديو بعطيكم قياس الحديد والبيانات بالتفصيل. طبعا هو الكمبرسور مش كبير كثير، مش عارف انا كم من لتر تقريبا، لكن هذا هو شكله. طيب خلونا بس اثبت الكاميرا وارجع لكم. طبعا اخواني، قبل ما ابدأ في الشرح في بس عندي ملاحظة. بتمنى من الجميع انه لما يدخل على فيديو، اي فيديو من فيديوهاتي في قناة مشغل جلال الكهربائي، انه يعمل تخطي للاعلان اللي بيظهر له في اول الفيديو، ويا ريت لو يكون مخفض الصوت قبل ما يدخل على الفيديو، على اساس انه ما يسمع الموسيقى الموجودة في الاعلان. وانتم عارفين انه الاعلانات هاي صارت اجبارية علينا في قنواتنا، وانا اخبرتكم بهذا الموضوع من قبل، لكن ان شاء الله احنا بنحاول انه نعمل اللي بنقدر عليه. اعمل تخطي مباشرة للاعلان، وحاول اخفض الصوت قبل ما تشغل الفيديو. طيب الان خلونا نبدأ باخذ البيانات. الان عندي انا هذا المحرك زي ما انتم شايفين، خارج منه سلكين للمكثف، هذول سلكين للمكثف، وهي سلكين للكهرباء. وهذا اللي بحكيه دائما انا، اذا الدورة محددة من الداخل، هذا اللي بحكي انا دائما، انه انت لازم تتعلم كيف تحدد الدورة من الداخل، وتتعلم كل المهارات الفنية، لانه لابد ما يجي يوم وتحتاجها وتستعملها لهاي المهارات. طبعا احنا بنعلم مكان خروج الاسلاك، ونحاول بنسحب الاسلاك الموجودة شوي شوي عشان ما نقطعها. طبعا في حالة انه الدوران محدد من الداخل، راح نلاقي سلكين من الكهرباء، واحد للكهرباء، سلكين، واحد من اسلاك الكهرباء وواحد من اسلاك المكثف، موصولات على طرف من ملفات التشغيل مباشرة، موصولين مع بعض زي ما انتم شايفين هيك، موصولين مع بعض وعلى طرف ملفات التشغيل. وهي سلك المكثف الثاني عليه تقويم، وهي سلك المشترك. فإذا لازم نعرف كيف نحدد الدورة من الداخل أفضل وأحسن، على أساس نرجع كل شيء زي ما هو. طيب الآن احنا سلك المشترك بنسحبه، بنشوف احنا شو عليه اسلاك. عليه سلك من التقويم، وعليه سلك من التشغيل. زي ما انتم شايفين هون، عليه سلك تقويم وعليه سلك تشغيل. اذا التشغيل ملفوف سلك مفرد، والتقويم ملفوف بسلك مفرد. زي ما انتم شايفين هذا طرف التشغيل عليه سلك واحد، وموصول عليه سلكين مع بعض في نفس النقطة، سلك بروح للمكثف وسلك بروح للكهرباء. هذا خط التشغيل عليه مكثف وكهرباء، فبنخرج السلكين من جوا من الداخل. وهي سلك التقويم سلك لوحده. اذا ملفوف المحرك مفرد للتشغيل بسلك واحد للقصد للتشغيل، وبسلك واحد للتقويم. الان انا بقيس اسلاكهم، والان بنشوف الخطوة مثلا. الخطوة 1 2 3 4 5 6 7 8، 3 ملفات للتقويم. إذا من 1 إلى 8، 1 إلى 10، 1 إلى 12. وزي ما انتم شايفين بالنسبة للتشغيل كمان خطوته 1 2 3 4 5 6، من 1 إلى 6، 1 إلى 8، 1 إلى 10، 1 إلى 12. إذا التشغيل 4 ملفات، التشغيل 4 ملفات.
من 1 إلى 6، 1 إلى 8، 1 إلى 10، 1 إلى 12. والتقويم 3 ملفات من 1 إلى 8، 1 إلى 10، 1 إلى 12. طيب التقويم 3 ملفات، ليش مش مثلا من 1 إلى 10، 1 إلى 12، يعني ملفين؟ على أساس يعطيه قوة أقوى في الإقلاع، لأنه هذا الكمبرسور على أساس يعطوه قوة أكبر للإقلاع، فبيعملوا عدد ملفات التقويم أو مجموعة التقويم أكثر من العادة، على أساس إنهم يحصلوا على قوة أكبر في الإقلاع. يعني بكبروا المجال المغناطيسي اللي بتولد، أو بقووه بهذا الشكل بزيادة عدد ملفات التقويم. بقوى المجال المغناطيسي فبعطينا قوة أكبر في الإقلاع. طيب الآن خلوني بس أنا أقطعه وأسحبه وأعد ملفاته وأقيس أسلاكه وأعطيكم بيانات كاملة إن شاء الله. خليكم معنا. طيب والآن أنا فكيت الأسلاك وعديتهم وقست خمارة الأسلاك، قطر الأسلاك. طبعا قست الحديد قياسه 6. القطر، قطر الستيتور 6.7 سنتي. القطر، قطر الثابت 6.7 سنتي. وطول المجرى 6.6 سنتي. يعني تقريبا القطر والطول المجرى نفس الشيء. طول المجرى 6.6 سنتي، والقطر 6.7 سنتي متر. طبعا والعدد كالتالي كان بالنسبة لملفات التقويم. بعرفش إذا واضح الصورة، هيك يمكن أوضح. بالنسبة لملفات التقويم كانت الخطوة زي ما حكينا من 1 إلى 8، 1 إلى 10، 1 إلى 12. الواحد 8 كانت 27 لفة، الواحد 10 65 لفة، الواحد 12 65 لفة. طبعا وقطر السلك 6.7 ديزيم. طبعا 6.7 ديزيم، يعني إذا مش متوفر عندك ممكن إنك تحط 6.5 ديزيم. وأنا بفضل إنك دائما تستخدم السلك الأكبر إذا المجرى بوسع معك بنفس العدد، بشرط إنه يكون نفس العدد. يعني بتقدر تحط سلك 7 ديزيم لكن بنفس العدد. إذا ما وسع معك بنفس العدد بتقدر تعمله سلك 6.5 ديزيم. وبالنسبة لملفات التشغيل طبعا خطوتها كانت من 1 إلى 6، 1 إلى 8، 1 إلى 10، 1 إلى 12. العدد كان 15 لفة للواحد 6، 15 لفة. والواحد 8 34 لفة، والواحد 10 34 لفة، والواحد 12 38 لفة. أنا ما سجلت القطر. طبعا القطر قاس معاي 9.3 ديزيم. 9.3 ديزيم. طبعا إذا ما مش موجود، طبعا مش متوفر هذا السلك، تقدر تعمله سلك 9.5 ديزيم الأفضل والأحسن والأقوى، وبوسع معك إن شاء الله. ما في أي مشاكل. ما بفضل أنا نقص السلك، بفضل إنه نختار السلك الأقرب الأكبر دائما، وما نختار السلك الأقل أو قطر السلك الأقل. وزي ما حكينا طول المجرى 6.6 سنتي، وقطر الثابت 6.7 سنتي. تقريبا الطولين نفس الشيء. وهاي هي بياناته، وهاي هي معلوماته. محرك الكمبرسور. ولاحظوا مجاري صغيرة، المجاري صغيرة. لاحظوا عرض الحديد من هون كبير والمجرى حجمه صغير، فبدنا ننتبه لهاي الأمور. بس كلمة أخيرة بالنسبة للإعلانات اللي بتصير. طبعا هذا الموضوع أنا بصراحة قلقني كثير وأنا مش عاجبني، لكن الموضوع انفرض علينا إجباري. يعني لاحظوا هاي القناة الثانية ما وصلت لمرحلة تفعيل الإعلانات لسه، ويعرض الآن عليها بعض الإعلانات على بعض الفيديوهات. طبعا مش بشكل كامل، يبدو إنه بيعرضوا على الفيديوهات المشهورة أكثر أو شيء، ما بعرف كيف ترتيبهم، لكن في بعض الإعلانات تعرض. وطبعا أنا مش مفعل إعلانات لغاية الآن، وما بقدر أصلا أفعل إعلانات لأنه القناة لساتها صغيرة، ما وصلت للشروط اللي هي مطلوب 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة. طبعا امبارح ولا أول امبارح وصلنا 1000 مشترك إحنا، بس لسه مطولين تنوصل لل4000 ساعة مشاهدة. فأنا مش مفعل إعلانات، لكن يعرض عليها إعلانات.
هاي هي الإعلانات أصبحت إجبارية، والله المستعان. وزي ما بوصيكم أنا إنه تعمل تخطي سريع على الإعلان، ويا ريت لو تكون مخفض صوت الهاتف قبل الدخول إلى الفيديو، على أساس ما تسمع موسيقى وما تأذي أذنك، وما ينوبنا إثم أو ذنب. إن شاء الله ما بينوبنا إثم وذنب، لأنه الأمر خارج عن إرادتنا. وهاي هي إن شاء الله أنكم تستفيدوا من المعلومات. ولا تنسوا زي ما بوصيكم دائما وبوصي نفسي، صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.